ليه في ضربات الجزاء ما بنشوفش اللعيبه على يمين وشمال الصندوق رغم ان مفيش قانون يمنعهم يعملوا ده؟ وازاي جوارديولا وارتيتا وفليك هيسرقوا الفكره دي الفتره الجايه؟ الموضوع ده ورا حكايه. قانون ضربات الجزاء بينص على 4 نقط، اللعيبه كلها تكون جوه الملعب خلف نقطه الجزاء بره الصندوق على بعد 10 ياردات على الاقل، لكن ما ذكرش اي سبب يجبرهم يقفوا في النص ويمنعهم يقفوا على الاطراف. يعني دي عاده بتحصل من زمان في الكوره ومحدش قرر يغيرها لحد ما فريق سيدات كورinthians قرر يجرب. طب ما تجرب يا اخي، ده غرمان حاجه، انت عندك حاجه تخسرها. وبالفعل بداوا يوقفوا لعيبه على يمين منطقه الجزاء وعلى شمالها اثناء ضربه الجزاء، والسبب في ده ان الكره لو اتصدت وارتدت على الاطراف اللعيبه اللي واقفه على الطرف هتبقى دايما اقرب للكوره من اللعيبه اللي واقفه في النص ورا اللي بيشوط. ده غير ان هو على الطرف هيبقى في اتجاه الكوره بشكل مباشر ومش هيضطر يغير اتجاهه، بالتالي هيقدر يوصل اسرع واسهل للكوره. زي ما انا كده احبك بشكل اسرع لو عملت لايك وفولو وكملت الفيديو. لو خدنا بقى كل الكلام ده وطبقناه على البريمير ليج كمثال هتلاقي ان اخر 50 ركله جزاء اتصدت 20% منهم راحوا على جنبين منطقه الجزاء. يعني بحسبه بسيطه كل 10 ركلات جزاء اتصدوا ممكن ترجعهم بشكل اسرع تاني وتسجل منهم. وناي امري استون فيلا بالفعل استخدم الطريقه دي مرتين، لكن ولا مره الكوره راحت على الاطراف فما قدرش يستغلها. في ظل ما كل المدربين بيلعبوا على التفاصيل زي ارتيتا وجوارديولا وفليك، تفتكر انت بقى مين فيهم ممكن يسرق التكنيك ده الفتره الجايه؟ تصحابكم السلامه.